السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله يلقاكم فيديو في تمام الصحة والعافية يا رب. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حلوة العشر دقائق. كتوجد في اخر لحظة بيضة واحدة فقط بدون زبدة. بمذاق ما هو براونيز ما هو كوكيز، يعني حتى تجربوا عاد تحكموا. شي حاجة اللي طب طب كيجي معلك ولذيذ ما تشبعش منه. اذا على بركة الله ندوز المكونات وطريقة التحضير. إذا عندي هنايا في هذا البول قبيصة ديال الملحة كيف ما تشوفوا، عندي بيضة واحدة تكون بدرجة حرارة المطبخ، عندي كاس ديال السنيدة يكون ما عامرش مزيان على حسب الحلاوة، عندي كيس من سكر فاني. غنخلط هاد المكونات جيدا مع بعضياتهم حتى كتذوب ديك السنيدة مع ديك البيضة. هاد الحلوة هادي كتجي لذيذة، كتجي معلكة، كتعجب الكبير والصغير خصوصا الوليدات وياخدوها هكا معاهم المدرسة. صافي غنخلط هاد البيضة هادي كيف ما شفتوا بهاد الشكل هذا حتى كتندمج مع السنيدة. من بعد غادي نضيف كاس ما عمرش ديال الزيت، يعني كاس الا ربع ديال زيت المائدة، كاس لارو. غنخلطو كذلك حتى كينسجم ليا مع ديك البيضة والسنيدة بهاد الشكل هذا. صافي من بعد غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر. الا عندكم هاد الساشيات كان احسن، غادي ديروا 2 ساشيات. انا توفرت لي غير وحده، يعني غندير ساشيه وغادي ندير معلقه كبيره من الكاكاو المر من نوع اخر حتى هو ديال الباكيه، غير هو تيكون في ديك الميكا. كاين ديال العبار يعني فيه انواع هاد الكاكاو المر. وصراحه هاد الساشيات كيكون المذاق ديالهم لذيذ عكس ديال العبار. ديال العبار كيكون فيهم اللون ولكن المذاق ما تيكونش. وانتم ديروا اللي يناسبكم. انا عندي هنايا في هاد الساشيه هذه كيف ما تشوفوا حتى هذا زوين، هذا فيه اللون وفيه كذلك المذاق. كاين واحد النوع ديال العبار ما كيعجبنيش صراحه، كيكون اللون ديالو كحل بزاف، داك فيه غير اللون ولكن ما فيش المذاق. المهم ديروا اللي يناسبكم. انا درت 2 معالق كبار، جا اللون هو هذاك. عندي كاس ديال النشا مايزينا. عندي هنايا التزيين اختياري، عندي داكشي اللي عندي في الدار درته. شويه ديال الكاوكاو كونكاسي محمر ومهرمش، عندي شويه ديال الشكلاط قطعته هكا قطع صغيره، وعندي هكا دوك حبيبات ديال الشكلاط وبيبي شوكولا. عندي شويه من الحاجه هادشي هو اللي عندي درته، يعني ما تقيدوش نتوما بالمقادير اللي عندكم في الدار ديروه، ماشي بالضروره حتى تكون عندكم شي حاجه. صافي غنضيف هذاك الكاس ديال النشا غادي نغربلو وغادي نضيفو. من بعد غادي نخلط، يعني هاد المقادير هادو راهم مضبوطين، كاس ديال النشا وكاس اللي غادي ندير ديال الطحين كذلك ديال الدقيق خاص بالحلويات. المهم هاد العجينه هادي ضروري ما تكون العجينه رطبه لان ما فيها شي الزبده، فضروري تكون العجينه رطبه. هنا درت ساشي ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام. صافي غنبدا نضيف الكاس ديال الدقيق بالتدريج، يعني غنضيفو شويه بشويه، وانتم ما تضيفوش دفعه واحده، يعني على حسب كل نوعيه كتختلف. يعني كاين الدقيق اللي كيتشرب كاين اللي لا. المهم هو العجينه تكون رطبه، ما تقصحوش العجينه باش ما تجيكمش الحلوى قاصحه. والسر كذلك غير بقاو معايا حتى لاخر الفيديو، السر كذلك في الطياب، فغير ما تزربوش الفيديو. حاولوا دائما في الفيديوهات حاولوا تفرجوا فيهم كاملين، راه كتكون بعض المرات كنعطيكم شي معلومات شي نصيحه كتكون وسط من الفيديو اولا في اخر الفيديو، فكتاخذوا غير المقادير وكتخرجوا. الا جربتوا الوصفه وما صدقاتش لكم فراه كتلومونا حنا، ولكن راه خاصكم تتبعوا الفيديو باش تعرفوا على المكونات كاملين والنصائح اللي كتكون فيه. صافي هنا غادي نزيد هاد الشويه اللي تبقى ليا، بقى خاصها طحين، يعني كاس ديال الدقيق ما يكونش عامر بومبي غير ممسوح، وكاس ديال النشا. وفي الاخير غنضيف هاد الحبيبات ديال الشوكولات كيبقاو اختياريين، حتى كاوكاو حتى هو اختياري، انا غير كانت بقى لي من واحد الحلوه ودخلته في هاد الكوكيز هذا. صافي كيف ما كتشوفوا
من بعد ما جمعت العجينه راه خفه نزربن، انا راه درت الخبز كيطيب وخدمت هاد الحلوه ما تعطلتش فيها. جبت الخبز دفعت الطاوه، ففي اخر لحظه علاش سموها حلوه العشر دقائق، راه دغيا كتوجد. صافي كنستعنوا بشويه ديال الزيت كندهنوا يدينا، راه العجينه كتكون رطبه وما كتلصق ما والو، وكتجي زوينه في التشكال دغيا دغيا كتشكل معنا. وإلا بغيتو توزنوهم، فبالنسبة ليا أنا وزنتهم درت فيهم 26 في العبار ديالهم. إلا بغيتو يجيكم بهذا الحجم الآلة اللي كتشوفوا، فدرت فيهم 26 في القياس ديالهم. وتحصلت على 20 حبة وواحد الوحيدة صغيرة. صراحة جاني هذا الوزن هذا مثالي. صراحة عجبوني بهذا الشكل ديالهم اللي غتشوفوه في الأخير. 20 حبة وتبقات لي واحد الحبة صغيرة. صافي كنستمر حتى كنكمل الكميه ديالتي كامله. كيف ما شفتوا انا وريت لكم الميزان، يعني عبرتهم كاملين. عاد بديت كنشكل يعني بسرعه، كنربح الوقت وكيجيو ساهلين في الخدمه ديالتهم. وفي هذا الاثناء الفران راه كما قلت لكم سخون، انا كنخبز الخبز يعني الفران ساخن. غادي نطيبهم بحال الطياب ديال البهله. غادي ندير الطاوه ديالتي، انا عندي الفران ديال الغاز، غندير الطاوه ديالتي لتحت العافيه فوق منهم 4 دقائق البنات، 4 دقائق ما تفوتوهاش، غير يبانوا لكم كي تشقوا بحال البهله. صافي كنطلعوهم من الفوق يكملوا الطياب ديالهم 4 دقائق كذلك، يعني مجموع 8 دقائق. واخا تبان لكم راها مازال ما طابتش مزيان، مازال خضره، ولكن غير خرجوها راه غادي ترجع تقبض راسها. كتجي بحال براونيز، كتجي معلكه من الداخل، يعني واحد المذاق فيها متميز. ومن الاحسن يعني تاكلوا هذيك النهار كتكون باقا معلكه. فهذا هو الشكل ديالها وهذا هو الحجم ديالها. صراحه هذا الحجم هذا عجبني، هذا القياس هذا. وتبقاو ليا واحد 2 حبات وحبه صغيره درتهم في واحد الطاوه اخرى صغيره، غادي نوريهم لكم حتى هما. هنايا البنات نسيت، راه ملي كورتهم راني ما بسطتهم ما والو، يعني خليتهم هكاك. وهذوك الجات اللي تبقاو ليا في الطاوه غنوريهم لكم دابا، هذوك بسطتهم يعني باش تشوفوا اللي عجبكم ديروه. بغيتو تبسطوهم راه كيجيو هكا رقاقين، بغيتو تخليهم هكا بهذا الشكل هذا راه كيجيكم هكا شويه غلاطي. يعني هذا هو الشكل ديالهم، وانتم اختاروا اللي يناسبكم. شوفوا معايا التعليكه ديالتهم كيفاش دايره. صراحه كيجيو لذاذين وزوينين. وهادو الحبات اللي قلت لكم ها هما، هادو كنت بسطتهم واحد شويه بيديا باش نشوف اما احسن. الصراحه انا عجبني الشكل الاول، وكيعطي واحد الكميه اللي لا باس بها. فما تنساونيش لو وصلتوا معايا لهنا، كنتمنى تكونوا درتوا لايك تشجيعا لنا ودعما لنا كذلك، وبارطاجيو الفيديو على اوسع نطاق باش تعمل الفائده. فلا عجبكم المحتوى ولا عجبتكم هذه القناه ما تنساوش تشتركوا عندي وتكثروا ليا من اللايكات باش نعرف ان هذا الفيديو هذا عجبكم، ونخليو لي واحد التعليق زوين بحالكم واخا غير شي قليب اولا ايموجي اللي جا من عندكم مرحبا. هذا هو الشكل النهائي ديال الكوكيز ديالنا اولا ديال حلوة ال10 دقائق. الى اللقاء الى فيديو قادم.